ما تستخفوش بال networking. ال networking مهم ياسر. ساعات فما startup تفضلها مشكلتها بتليفون. راه معناتها تجيني انت اليوم ك startup juste عندك فكرة بركة وتحب تاخذ عليها ال label، مهما تكون الفكرة نتاعك قويه، je ne peux pas me permettre ك collège باش نعطيك ال label juste على فكره. قديش من واحد عنده فكرة وما عمل بها حتى شيء، هبط حتى produit موجود بالتل. تو ال marché يعطيك ال marché ال feedback نتاعو. ال marché يستويك ويحطك في الثنية الصحيحه. اول حاجه، معناتها je vais un peu choquer يمكن certains، اول حاجة نعملها لل startup اني نحاول ندمر له فكرته. ما نعطيش اسامي، mais فما des startups مشهورين في تونس الكل وما مش قاعدين يجينيريو في chiffre d'affaires و les trophées الكل خذاو. وصعيب كان باش يجينيريو. يلزمك تكون عارف انه الدولة عطيتك plusieurs mécanismes باش تنجح، يلزمك تعرف كيفاش تستغل هكا les mécanismes هذوكم. انك تاخذ label ce n'est pas un garant de réussite. Le meilleur conseil que je donne les startups, les entrepreneurs بصفة عامة، اعمل الخطوة الأولى. راهي الفكرة مش هي الخطوة الأولى، الفكرة هي الخطوة صفر. قاعدين تسجلوا توا؟ نعمل action، action. تفضل سي وليد. مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست أبدأ بالسياسة، البودكاست اللي نحبوا نبسطوا فيه مفاهيم في عالم ريادة الأعمال، وخاصة نحبوا نشارككم فيه زادة تجارب ونصائح ومن عند يا إما رواد أعمال والا ناشطين في l'écosystème نتاع l'entrepreneuriat ولا les startups. وعليك اليوم ضيفنا هو رائد اعمال زاد كذلك، وعنده plusieurs casquettes تو يحكينا عليهم. وان شاء الله معناتها في الحلقة نتاع اليوم باش نحاولوا نشوفوا معاه شنو معناتها des précisions على quelques concepts من العالم هذايا. ما نطولش عليكم، نحب نرحب بوهب الورتاني. مرحبا. Bon، ما نحبش نقدم les plusieurs casquettes نتاعو، يقدم لنا هو روح. وهب، نورتنا في بودكاست ابدا بالسياسه. عايشك، مرحبا. كان تقدم لنا، تبدينا بالكاسكيت اللي انت تعجبك اكثر ولا الاولى ولا؟ هو على قد ما عندي كاسكيتات ولا شعري اصلع معناها. كيف كيف انا. باهي، لا هو باهي كي قدمتني بالكاسكيت تاع رائد اعمال، خاطر انا هذيك هي اكثر كاسكيت نفتخر بها، اللي هي je suis un entrepreneur. و un entrepreneur ديما il est à la recherche de soi، معناتها في روحه، وزاد à la recherche معناتها des opportunités. رحلة بحث متواصلة ما تقفش. متواصلة ما تقفش، بالضبط ما تقفش. ومش كان في ال digital، في tous les domaines. اذا كانك tu es un entrepreneur ولا عندك la fibre de l'entrepreneur كنزعه نتاع رياده الاعمال، باذن الله ما تضيعش، فهمت؟ وكي نزيدوها ال couche innovation. لا عاد هذاك stage الوحش. اي هو شو بالحق، هذا c'est une bonne remarque. للاسف فما توجه مشى توا في رياده الاعمال في تونس يعني يمكن حتى في العالم، انه رياده الاعمال توا l'entrepreneuriat ما تنجم تكون كان digital، كان à travers l'intelligence artificielle كذا. C'est vrai que le digital و l'intelligence artificielle يعاونوا، mais رياده الاعمال باش تنجح يلزمها l'innovation indépendamment du secteur. تنجم تكون انت في domaine ما عنده حتى علاقة بال digital، tu innoves et tu peux percer في ال projet نتاعك وفي ال monde نتاعك. Donc كيما قلت انت، j'ai plusieurs casquettes. ال casquette الاولى نتاع entrepreneur، ça fait توا اكثر من 14 سنه، فهمت؟ انا ديما نقول لهم، انا شعاري في الحياه، و ça a toujours été le cas، انا باش نتعلم نعوم automatiquement نغطس في البحر، معناتها نغطس ونتعلم نعوم، مش نتعلم نعوم ومن بعد نغطس. معقول، معقول ياسر. اللي هي c'est la pratique. معقول ياسر. اللي حكينا فيه في ال off قبيله. احنا في ال off عملنا بودكاست. كملنا البودكاست احنا، فهمت؟ Donc entrepreneur، للي ما يعرفوش، انا j'étais l'initiateur نتاع اول association de startups في تونس، اللي هي تعملت عام 2014. الفكرة بدات 2013. L'association اسمها Startup Alliance Tunisia، SAT كنا نسميو فيها. Mais وقتها، bon، هي بدات en 2014، خدمنا 3 4 سنين. الحقيقة on a essayé de vulgariser, on a حبينا نوصلوا صوت les startups, mais وقتها il y avait pas justement l'effervescence تاع توا نتاع l'écosystème, donc ما نجحتش ك association. Elle a le mérite انها بدات au moins عملت quelques actions, مع منهم un événement سميناه وقتها Startup Rally, خاطر في مخنا انه le startuppeur il est dans un rallye معناتها. وكذلك. Exactement, بالضبط. Donc من غادي جات الفكره. Bon, ما نجحتش l'association, donc مشينا vers un groupe, عملنا Connecting Tech. Connecting Tech اللي هي معناتها المجمع المهني التكنولوجيا والابتكار في نقابة العراف Connect. اللي انت تو الرئيس نتاعو. ال président نتاعها، رئيس نتاعها. Donc هي نقابة معناتها les startups. كان تحكينا عليها، شنو تنجم، انا ك jeune, bon نحكي على les jeunes معناتها. انت ك jeune. مازلت jeune. انا زوز jeunes. انا شنو معناتها نجم نربح من كان ننضم للنقابه هذيا، ولا شنو هي زاد ال vocation نتاعها، شنو هي تحب؟ سؤال باهي برشا، سؤال باهي برشا. شو ك startup اليوم، انا نتوجه اكثر لل startup و les PME innovantes. اليوم ك startup كي نحكيو على écosystème، للاسف نحكيو ب façon غالطه. L'écosystème d'une startup راهو ماهوش l'écosystème اللي قاعدين نشوف فيه تو. L'écosystème d'une startup, c'est le marché. لازم تكون sur le marché pour qu'une startup existe وتحقق chiffre d'affaires محترم وتمشي vers la scalabilité. يلزمها تمشي très rapidement لل marché, bien sûr à travers une stratégie. وال marché هو justement c'est l'écosystème تاع les entrepreneurs بصفة عامة و les entreprises. Donc Connecting Tech اول من الحاجات اللي تعملهم c'est que on aide les startups à accéder au marché, que ce soit le marché التونسي ولا le marché international, à travers des événements de networking, à travers des missions d'affaires البرا. Déjà اخر mission عملناها في CES Las Vegas. Donc بالنسبة لل startups يعرفوها CES Las Vegas، اللي هو اقوى événement d'innovation في العالم، في جانفي صار. On fait de l'accompagnement, on donne des conseils, وحتى ساعات راهو معناتها فما des startups ساعات بالحق معناتها retour d'expérience، ساعات فما startup تفضلها مشكلتها بتليفون. راهو شفت مشكلتها. مهم ياسر ال network، ديما نحكيو عليه. والله يجيوني des startups، صدقني و ils se reconnaîtront في معناتها اذا كان سمعوا الفيديو والبودكاست هذا. فما startup في قهوة قالت لي راني حاجتي بحاجه، من غير ما نقول شنو هو الحاجه. باهي اقعد، قلت له دقيقة واحده، هزيت وطلبت شكون، قال لي OK, ça y est. معناتها de part اللي ربحته في الوقت، ربحته في مشي direct لل point, voilà. معناتها ساعات بالحق ساعات، وهذه نصيحة لل startups و les PME و les entrepreneurs بصفة عامه، ما تستخفوش بال networking. ال networking مهم ياسر. Être dans un réseau de professionnels, dans un réseau نتاع des entrepreneurs راهو مهم ياسر. صحيح توا malheureusement l'écosystème des startups كله des startups والكلهم des concurrents presque, ils font presque la même chose. الكل الكلها توا تحكي intelligence artificielle، الكلها تحكي des solutions، هاو agritech، هاو fintech، هاو edtech, mais concrètement ما يعطيوش لبعضهم حاجه، ما يزيدوش لبعضهم حاجه، خاطر التكنولوجيا OK باهيه, mais c'est pas le plus important, c'est le business qui compte. نرجعوا ديما لل marché، كيفاش هو اللي le marché. معناتها يلزمنا ال focus ديما يكون على Focus sur le marché, validation du marché نتاعك. Donc هوني Connecting Tech و Connect بصفة عامه، هذايا دورنا انه on crée un environnement propice ل les startups و les PME بصفة عامة انهم ils font du business. هذاك هو. راهو être une start-up, déjà فما des études تقول لك انه la réussite d'une start-up, elle dépend très peu من التكنولوجيا و elle dépend énormément من ال business في حد ذاته, le savoir-faire, comment faire du business, comment accéder au marché, شنو هما les risques que tu dois éviter, شنو هما les éléments que tu dois faire. Donc Connecting Tech, c'est ce qu'elle fait pour les startups. D'ailleurs فما حتى فما des interventions au niveau de l'État، معناتها الدوله، نشوفوا كيفاش نجموا نحسنوا مناخ les startups، مناخ الاعمال pour les startups. معناتها خدمنا برشا حاجات. وديما نحسنوا، ديما نطوروا. وباش نشارك، معناتها باش يشارك un entrepreneur ولا un jeune في Connect In Tech، شنو هي معناتها الاجراءات هكا باش؟ اي، سهلة ياسر. احنا c'est une adhésion annuelle في العام، 250 دينار في العام. باهي، رمزيه. جميل. رمزية على الاخر، 250 دينار في العام، تجيب les RNE نتاعك وال patente، معناتها ال RNE و copie de معناتها ال carte d'identité، تدخل في ال base de données نتاعنا et tu accèdes directement. الحاجة الباهيه في ال Connect c'est que الناس الكل sont transversaux، معناتها ما فماش une hiérarchie اللي تخليك معناتها tu n'accèdes pas لفلان ولا الفلتان. ما عندنا حتى مشكل. Déjà ال président de la Connect معروف، معناتها سي أصلان برجب. نوجهوا له تحيه. C'est un jeune، وهذيا راي قليله ياسر في العالم تصير، انه président d'un patronat jeune. Généralement يلزم يكون تعدى بالمراحل الكل و mais c'est un jeune avec un esprit agile et jeune، ويمن ياسر بال startup. والحقيقة انا اي startup استحقت نصيحة ولا استحقت un coup de main، اذا كان انا نجم à mon niveau نعاون، كان ما نجمش je m'adresse يا اما ال président de la Connect ولا les membres du bureau exécutif اللي هما موجودين. والحقيقة عمرهم واحد ما خيب لي الامل نتاعي. On essaie de trouver une solution pour chaque start-up. ممتاز جدا. وباش معناتها هذايا ديما c'est dans le cadre، خاطر احنا في les podcasts اللي تعداو، ان شاء الله اللي جايين، معناتها الحلقات جايين، ديما اول اكثر حاجة نحكيو عليها هي كيفاش يلزمك تمشي لل network، que ce soit à travers Connect ولا à travers UTICA ولا اي association ولا CJD ولا اي organisation. انت كنت تحكي لنا كيفاش معناتها l'apport نتاعها في تسهيل الخدمه. احنا نمنو ك Connect ولا UTICA ولا اي organisation patronale. انا نحكي ك Connect تو مثال، اذا كان Connect عملت حاجة لل écosystème راهي ما عملتهاش ل les membres de Connect كهو، واذا l'UTICA عملت حاجة لل écosystème باش يستفادوا منها الناس الكل. يستفادوا منها الناس الكل، خاطر انت كي باش تمشي تبيع produit ولا solution مش باش يقول لك وريني ال carte d'adhésion نتاعك، انت تابع Connect ولا تابع UTICA. يعطيك الصحه، وريني le produit اش مش تبيع. Mais احنا الكلنا on essaie باش نسهلوا الطريق لك startup هذيك، فهمت؟ معناتها انا فما زوز امثلة ديما نعاود فيهم، اللي هي دق الباب واسمع الجواب. معقول. ك startup دق الباب. احنا عندنا مشكلة في ال startup نتاعنا، ديما يحبوا يحسنوا من ال produit قبل ما يهبطوه sur le marché، ديما يمشيو vers la perfection هذيك، يلزم produit يكون قوي، solution تكون قويه، les fonctionnalités يكونوا الكل قويين. لا، pas nécessairement. هبط حتى produit موجود بالتل. تو ال marché يعطيك ال marché نتاعو. ال marché يستويك ويحطك في الثنية الصحيحه، فهمت؟ هذه الان. الحاجة الثانية اللي هي عيش رقعه تلقى بقعه. حلوة زاد. خاطر قلتها مرة في live. ايه. وفما لا، مطلوبه هكا l'audace من l'entrepreneur، معناتها bien sûr يلزمك تفك. يلزمك تفك بلاصتك. هذه مشكله تعرف عند شكون؟ عند les jeunes entrepreneurs اللي في les régions. انا واحد من الناس ولد الكاف، انا اصلي من الكاف، وديما les régions يتشكاو هاو ما عندناش les mêmes avantages، هاو ما عندناش كذا. مش صحيح، مش صحيح. انت اليوم tu as accès à tout، عندك accès لكل شيء. فك بلاصتك ك jeune entrepreneur، فك بلاصتك. Donc انا قلتها مرة في live يا اخي، فما startuppeur انا نذكره بالخير، هو يعطيه الصحه. انا مرجني في الواتساب، في ال LinkedIn، في الفيسبوك، بعث لي ميساجات، قال لي انت قلت عيش رقعه تلقى بقعه، قال لي سامحني اما راني باش نكون معاك رقعه، فهمت؟ وفي الاخر وصل اللي حاجته به. هو ذاك اللي بيه الفايدة. هذاك يعطيه الصحه. ويعطيه الصحه. طبق النصيحه. Donc فماش علاش تندم عليها، mais bon. تي ما قلقني. ربي ثبت الاجر. وحلني انا، فهمت؟ اما لا لا، بالحق معناتها توا عمل كان على روحك en tant que jeune entrepreneur، فك بلاصتك، فك بلاصتك، راهو فما les opportunités موجودين في تونس وفي les régions وخارج تونس. انت هكا مشيت بينا للكاسكيت تاعك، مشيت بينا طول الكاسكيت الثانية اللي احنا باش نحكيو عليها، اللي هي اللي انت membre من ال collège des startups. Des startups. Effectivement. ال collège هذايا ديما يكثر عليه الحديث. Bon، مش عارف وقتاش باش تخرج هالبودكاست هذايا، اما il se peut وقت كي نبداو نحكيو. Ex-membre du collège. ما يسالش، احنا نحط توا تخرج قبل باذن الله زعما باهي تو membre. مال اي ما تنجم زاد تجدد. اي ما لا يزي يزي، c'était une très bonne expérience. حاولت من بلاصتي انا نعاون l'écosystème ونعاونوا l'écosystème. راهو كي نقدموا له des startups de qualité اللي باش ياخذوا ال label ولا اللي خذاو ال label. حاولنا ديما انا و les autres membres du collège، déjà نوجه لهم تحية كبيرة خاطر بالحق جنود الخفاء. مجهود كبير. مجهود جبار جبار، وللاسف ما همش ماخذين حظهم في l'écosystème. C'est bénévole. C'est bénévole, c'est entièrement bénévole. كل شهر 40 dossiers. ما شاء الله. Imagine انت tu traites، انتم les startups اللي قدمتوا على ال label تعرفوا كال dossier كيفاش معناتها les formulaires. Plateforme ولا. Imagine انت تقرا في ال formulaire من تليفون وهم بحرك، تو تفهم كيفاش. Donc يعطيهم الصحه. الحاجة الباهيه في ال collège التركيبة نتاعو très hétérogène، très hétérogène، معناتها ما فماش focus على التكنولوجيا، ما فماش focus على ال business، ما فماش focus على حاجة واحده. Donc كي باش تاخذ انت ال label ولا la décision كي تتاخذ، خاطر هي c'est une décision collégiale، بالحق نحاولوا نشوفوا الجوانب الكل نتاع startup باش تنجح. خاطر l'objectif تو انت جبت حكاية ال collège وحكاية ال label، le label في حد ذاته c'est pas un objectif en soi، ماهوش هو الهدف. هذه ما نقلقوش باش ديما نقعدوا نعاودوها les startups. ما تحطش، بالضبط، ما تحطش في مخك انه الهدف انه ناخذ ال label. راهو ال label هي c'est un mécanisme، آلية ضمن برشا اليات اخرين عملتهم الدولة باش تسهل لك انت ك startuppeur انك تقف على ساقيك وانك معناتها الغدوه نلقاوك في l'international كيما InstaDeep، كيما Expensya، كيما d'autres startups في l'international وربي معاهم. Donc الهدف مش انك تاخذ label، الهدف انه تكون عندك آلية تعاونك للهدف الحقاني انه هو la scalabilité نتاعك وتولي. وهكايا توا بما ان حكينا على le label، les avantages certainement، معناتها صحيح ماهوش هو الهدف، mais زاد التسهيلات اللي يعطيها والتحفيزات اللي يعطيها لل startup ولا ال projet اللي خذا le label، زاد c'est معناتها تحفيزات كبيرة ياسر. Le plus grand avantage حسب رايي انا في Startup Act في ال label C'est l'investissement. C'est l'investissement، انك تاخو انك عندك تولي attractif اكثر من point de plus au niveau de l'investisseur. Mais نصيحتي نعاودها ونقولها، le premier investisseur c'est ton marché، c'est ton client. اعمل validation de marché ودز كتافك من بعد قدام l'investisseur، اما باحترام دز كتافك، ما تبداش تعمل فيهم، فهمت؟ Mais c'est important. Et زاد ما تمشي لل investisseur كالعادة كيف وكيف ما ال label c'est pas l'objectif، خاطر زاد من الحاجات اللي نلاحظوهم معناتها لواش تحب تعمل startup؟ باش نعمل levée de fonds، mais c'est pas l'objectif. C'est pas l'objectif. كان تنجم تكبر من غير levée de fonds، fais-le. Le label c'est un moyen. La levée de fonds, c'est un moyen. هذوما الكلهم c'est des moyens pour que ta startup réussisse. Voilà, le focus, c'est la réussite. C'est la réussite de la startup. أغلبية les startups اللي نجحوا، أو نعملوا معناتها نعملوا recherche صغيرة، أغلبية les startups اللي نجحوا فما اللي خذا فما اللي ما خذاش ال label. راهو معناتها انك تاخذ label ce n'est pas un garant de réussite. يعطيك الصحة، ما تاخذوش c'est pas une fatalité. وكي ما تاخذوش ce n'est pas une fatalité و c'est pas la peine باش تسبونا، فهمت؟ وخاصة انا باش نعدي عندي مثل فرح قلبك. في البودكاست هذا هاكا بالسياسة déjà نقول فيها مانيش واحد. اغلبية les startups اللي نجحوا توا هما c'est des startups اللي تشوفهم نهار ومن بعد un certain moment ما عادش تشوفهم، خاطرهم قاعدين justement يخدموا على ال validation de marché، ومن بعد تك تلقاه عامل levée de fonds ولا تلقاه عامل chiffre d'affaires كبير على الاخر ولا كذا. Il faut se focaliser sur la validation du marché. Valider ال marché نتاعك، جيب le track record نسميه احنا. و déjà حتى في ال collège احنا au niveau du collège on donne énormément de crédibilité aux startups اللي déjà عاملين un premier chiffre d'affaires. جيتني للسؤال الخطير. الخطير جدا. خطير. كيفاش انتم كيفاش تعطيوه le label؟ Sur quels critères؟ انا ك jeune، ديما تعجبني الكلمه. متفاهمين. انا ك jeune وصبيت في ال label، شنو يلزمني نقرا حسابي؟ شنو الحاجات اللي نركز عليهم، اللي انتم تركزوا عليهم في ال collège باش تقولوا اه tiens هذه؟ اول حاجة نحب نوصلها عن طريق هذا المنبر ولا من هذا المنبر. Pas nécessairement تكون une startup في ال secteur technologique باش تاخذ label. هذه c'est une idée reçue. رغم اللي القانون وقتها فيه هي الواش. كان فيه حكاية à caractère technologique موجوده، mais احنا ارتأينا وقلنا انه اليوم l'innovation ماهيش حكر على التكنولوجيا. موافقك 100%. تنجم tu peux innover à travers un procédé، à travers احنا جاونا شكون عباد ما عندهم حتى علاقة بال digital. Il a créé un procédé chimique, il a créé un composé chimique à base de عندها حاجات bio et cetera، وخذاو ال label، فهمت؟ Donc pas nécessairement تكون حاجة focus technologie. صحيح التكنولوجيا راهو وقتاش تعاون؟ التكنولوجيا تعاون في scalabilité. La fameuse. La fameuse scalabilité اللي يلوجوا عليها الناس الكل ونلوجوا عليها احنا بيدنا زاد. Donc pas nécessairement تكون technologique. Deux، ماذا بيكم تعمل تكونوا déjà عاملين حتى un tout petit chiffre d'affaires، راهو بيلعب لمصلحتكم. راهو احنا صحيح on est les membres du collège، احنا c'est nous qui décidons، mais فوق ال collège فما le marché. انا ديما شنو نقول لهم؟ نقول لهم le marché il est souverain، حتى علينا احنا، حتى على ال collège. كلمته تمشي على الناس الكل. تمشي على الناس الكل. اذا كان انت validé ال produit نتاعك ولا solution نتاعك في ال marché، مش باش نجي انا باش نبتدع نقول لك لا، ما انت ça y est validé تو le produit، فما track record، فما un premier chiffre d'affaires، فما حاجة تخدمت. وهذا ça repose على ثقة ولا يلزم ثم مؤيدات؟ معناتها انا باش نقول لك عملت chiffre d'affaires 150 مليون معناتها. لا، فما مؤيدات. هما déjà كي يصبوا كي يعملوا soumission نتاعهم يقول له ابعث لي chiffre d'affaires، ابعث لي ال bilan نتاعك et cetera. باش نحط روحي، مش نصعب شوية الاسئله، باش نحط روحي انا في اللي مازلت ما كونت الشركه، mais عندي باش نصب في ال pré-label، donc je n'ai pas des états financiers معناتها. معقول. شو هما فما حاجتين، فما في القانون انت déjà في ال constitution de la startup نتاعك ولا projet عندك الحق باش تبيع راهو pendant 6 mois. Et tu as le droit de générer des factures، وانت تعرفوا شيء هذا يا وليد، tu as le droit de générer des factures pendant les 6 premiers mois مع client ولا زوز ولا كذا. تنجم انت ك startup تكون ال produit نتاعك tu l'as validé avec un early adopter نسميوه احنا، un premier client، ينجم يكون حتى مش بالفلوس، نجم يكون حتى validé تو مع une clinique. مهم جدا، مهم جدا. معناتها الشيء كي نحكيو على chiffre، c'est pas مش بالضرورة chiffre d'affaires. نجم تكون انت le produit نتاعك عملته، مثال je dis n'importe quoi، une solution destinée في ال health tech par exemple، et tu l'as validé avec une clinique, avec un hôpital, avec un labo، وتحط les preuves de validation. Donc هوني avant de vous adresser لل collège، avant de vous adresser à la labellisation، adressez-vous لل marché. دق الباب على ال marché، شوف شنو يعطيك ال marché. تو احنا مثال جماعة معناتها l'agritech وال AR وال VR et cetera، ils galèrent توا، قاعدين يعانيو. علاش؟ خاطر il développe des solutions في وسط بيرو نتاعو à travers son PC، نهار اللي هبط ال produit sur le marché ما يلقاش روحه. حتى déjà la culture مازالت ما بداتش. La culture مازالت ما بداتش. Deux، ال marché رافض تماما solution نتاعك. نعطيك exemple بسيط على الاخر في l'agritech. ماني قلت لك انا من الاول احنا Connect، donc انا je préside le groupement نتاع l'innovation، وعندنا un groupement اسمه Connect Agri qui معناتها فيه les agriculteurs الكبار نتاع تونس. جاتني مرة une startup قالت لي راني انا عامله solution نتاع agritech، irrigation intelligente avec des capteurs يتحطوا في ال sol pour analyser ال qualité du sol et cetera، l'humidité، ويحسن في ال qualité du sol، يحسن في ال qualité de l'irrigation. كي نحكي فيها هكا تقول واو، و c'est vrai، c'est waouh، technologiquement c'est waouh، ويبعث لك temps réel ويبعث لك est-ce que sol معناتها ناقصه fertilisant والا لا. قال لي خير que demande le peuple، احسن حاجه. قلت له باهي، stop. قلت له انا باش نخدم بدوري ك Connect، باش نحطك en relation مع le groupement الكل، مع ال président du groupement نتاع les agriculteurs، ريقلوا امورك، اعملوا معاها حاجه، بيع، تصرف. اي يا سيدي، في ال rencontre الاولى 30 ثانية كانوا كافيين باش ال projet كله يطيح في الماء. L'agriculteur يسمع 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 يسمع، قال له OK، يعطيك الصحة، تبارك الله عليك. قداش؟ لا، même pas، مازال ما وصلناش لقداش. قال له تبارك الله عليك. قال له عايش وليدي، انا عندي تراكتور، كي تعدى تراكتور ويهز les capteurs الكل، شو عملنا وجا مليح. وهذه مهمة ياسر. انت ال projet كله، startup كلها قايمة على les capteurs. قال له انا كي تعدى تراكتور يهز les capteurs كل. واللي هي تظهر évidente راهو، mais نجموا يحكي معايا انا ولا يحكي مع اصحابه، يبداو ils sont يبداو emportés بال Justement. ال solution اللي باش نعملوها وقداش عندها. solution على الورق وفي ال PC تبان واو، surtout كي تشوفها كال dashboard هذاك بالالوان وبال graphes وطالع وهابط وكالاحداث هذوك et cetera، تقول واو، تقول في النازا معناتها قاعد نشوف الواحد. Mais concrètement sur le marché، قالوا باهي، حط التراكتور على جنب، الغنية عندهم تراكتور، بقرة متعدية عفست على ال capteur. اي لا لا، c'est bon. Ça y est، معناتها le marché، déjà le marché اللي هو représenté بك السيد هذاك، il a refusé معناتها le produit، il a refusé la solution. تو انا مثال واحد من الناس، كي تجي startup لل label عامله agritech وتعديت لل pitch par exemple، السؤال الوحيد اللي نساله لها سؤال بسيط: اعطيني شنو اللي ما مشاش في les startups agritech اللي قبلك؟ ما يعرفوش. ما يبداوش متحضرين معناتها هو. ما يعرفش، ما يعرف، خاطر بالنسبة لي هو c'est lui qui détient la solution والاخرين غالطين. اي، فاش غلطوا الاخرين؟ اعطيني فاش غلطوا. وهذا اكبر من اكبر les risques، خاطر ال risque الاولاني هو كما كنت تحكي تو، معناتها étude ناقصه على problème، ما تعرفش بالكدا le domaine. وال risque الثاني الكبير كونه généralement start-upeur يبدا هكا عنده علاقة عاطفية كبيرة متينة بالفكرة نتاعو. جيت قال الاخر جيت للوتر الحساس. اي العواطف. شو هذه مشكلة زاده. يعطيك الصحة يا وليد، برافو على ال réflexion. عندنا مشكلة chez les startups que je vois tous les jours، startup عنده تعصب للفكرة نتاعو. Fanatique. Fanatique. انا j'accompagne de temps en temps des startups و je conseille des startups. اول حاجه، معناتها je vais un peu choquer يمكن certains، اول حاجة نعملها لل startup اني نحاول ندمر له فكرته. ايش معناتها نحاول ندمرها؟ مش باش ندمر له حلمته ولا كذا، لا، نعطيه les éléments الكل اللي يخليه هو بيدو يشك في الفكرة نتاعو. خاطر avoir une idée ونتعصب لها ونمشي فيها ونحط جهدي وفلوسي هو اكبر خطر. اكبر خطر، خاطر كان ما نجحتش الفكرة هذيك بالذات، كل شيء يطيح في الماء، جهدي يمشي هباء منثورا، فلوسي تمشي ونتعب، ça y est، physiquement و psychologiquement و moralement نتعب et je passe à autre chose. Donc من الاول ما تتعصبش لفكرتك، ما تكونش كما قلت انت fanatique لك الفكرة نتاعك. حاول قبل ما تلانسي le projet، ديما شو نقول لهم انا؟ عديها على ال processus، عديها على سكانير، عادي فكرتك على سكانير. فما plusieurs outils تنجم، design thinking، lean management معناتها lean startup، فما stratégie de l'océan bleu، فما plusieurs stratégies ولا plusieurs concepts ولا méthodologies يخليوك tu valides الفكرة وتمشي vers l'exécution، vers la réalisation، كل شيء. Donc باش نرجع لك لحكاية ال labellisation، خاطر دخلنا شوي. Donc انك تبدا عامل validation de marché، نعطيك quasi certainement tu peux avoir le label. اهم مهمة جدا. خاطر شو، يمكن العباد فاهمه بالغلط labellisation ولا ال label. ال label راهو ماهوش معناتها validation تاع تكنولوجيا. جبت انت تكنولوجيا قوية تاخذ label. ما ينجمش. يكون ماهوش استعراض عضلات تكنولوجيه، لا. L'objectif نتاع ال label، c'est que le projet نتاعك ينجح، c'est que la startup نتاعك تنجح وتولي scalable، hautement scalable، وتعمل chiffre d'affaires كبير في l'international وتدخل ال devises لتونس وتخدم و employabilité وكا chaîne de valeur هذيك الكل. Donc انا مانيش باش نخزر كان ل l'aspect technologique كهو، نخزر l'aspect technologique، l'aspect business، l'aspect معناتها investissement، l'aspect marché et cetera. وذاك الحاجة الباهيه في ال composition actuelle du collège انه diversifiée. عندنا شكون des experts في l'innovation، عندنا شكون des experts في les levées de fonds، عندنا شكون des experts، معناتها un expert في l'intelligence artificielle، c'est un chercheur اصلا مش واحد. معناتها كي نخزروا ل une startup نخزروا لها من الجوانب الكل، une approche holistique. Donc كي تجي انت avec une validation de marché، tu obtiens à 95% ولا 90% معناتها ال label نتاعك. Cependant، شنو هو الحاجات اللي تخلي معناتها les chances نتاعك يتيحوا في ال labellisation؟ انك تبدا early stage، انك تجي startup juste جايب فكره. لا، ما تكفيش. ما تكفيش. Soyons logiques، قديش من واحد عنده فكرة وما عمل بها حتى شيء؟ من الحاجات اللي تقلص الحظوظ نتاعك pour la labellisation هي يبدا ال projet نتاعك early stage، معناتها phase d'idée، مازالت عندك فكره، ما عندكش le fameux prototype، نسميوه احنا prototype، proof of concept. انت اليوم احنا في القاعدة هذيا نجموا نلقاو 200 الف فكرة والكلها aussi créatives que l'autre. حكيت لك في ال off على الفكرة اللي راقده عندي عندها 50 سنه. Justement، تبدا عندك فكرة في مخك. انا راهو le label، l'objectif نتاعو c'est la concrétisation de ton projet. اللي بيه الفايدة la concrétisation. Concrétisation. Donc انا pour te donner une chance، احنا علاش نقول لك retour dans 6 mois؟ هاكا عندك la possibilité باش ترجع بعد 6 اشهر، اعمل prototype، اعمل حاجة viable، حاجة واضحه. انا بيدي نقول اي هاو عمل un pas vers l'avant. يا ما صار financement على الفكره، برمشي l'investisseur تقول له تفينونسي على الفكره، يقول لك ما نفينونسيش. Bien sûr لا. خاطر انت جبت فكرة غير كي نجم يجيبها. معناتها تجيني انت اليوم ك startup juste عندك فكرة بركة وتحب تاخذ عليها ال label، مهما تكون الفكرة نتاعك قويه، je ne peux pas me permettre ك collège باش نعطيك ال label juste على فكره، خاطر هوني راني à part انه حظوظك في النجاح ضئيله، انا فكيت حق غيرك، خاطر غيرك مشى عمل un pas vers l'avant، عمل solution، عمل une plateforme. فما حتى شكون مشى sur le marché. احنا فما des startuppeurs يجي يقول لك راني ما حاجتي بحتى avantage، sincèrement يقول لك انا les avantages ما يعنونيش، انا déjà عندي chiffre d'affaires ونجينيري في chiffre d'affaires وال marché مريقل واموري مريقله. Juste باش نرجع لك على اللي قلته قبيله، ساعات فما des startuppeurs يقول لك راني انا حاجتي بك ال label pour ramener des investisseurs من تونس ومن خارج تونس. فاهم اللعبه. فاهم. C'est ça. هو راهو في الاخر قال الاخر انا نحبك ذكي يا صاحبي، ولا كيفاش تقولوها انتم، صاحبي ولا كيف، فهمت؟ يلزمك تكون عارف انه الدولة عطيتك plusieurs mécanismes باش تنجح، يلزمك تعرف كيفاش تستغل هكا les mécanismes هذوكم. Donc كي ما نعطيكش، كي نعطي اللي كنت ال label اللي انت juste عندك فكره، or que فما غيرك عنده projet concret وعنده déjà des réalisations. Réalisations، انا ظلمته هذاك وقت. Donc النصيحة هذه ل les startuppeurs، ما تتسرعش باش تصب على ال label. وباش نجيك لحاجة مهمة اخرى، ما تسرعش تصب على ال label. كي تصب ماذا بيك عندك les éléments الكل اللي يقويوك: brevet، certification، validation de marché. وهوني باش نجيك للنقطة المهمة جدا، accompagnement. كي تبدا accompagné par un incubateur ولا un SSO، Startup Support Organization، ولا une structure d'accompagnement، يسهل علينا احنا الخدمه، خاطر généralement وماذا بينا لما حالة ماهوش tous les incubateurs بيعملوا في حاجة de qualité الحقيقه، mais كي تبدا suivi par un incubateur، ال dossier يجي نظيف. ماذا بيك tu t'adresses à des incubateurs، tu t'adresses à des structures d'accompagnement، حتى à des cabinets. وما فيها باس كان معناتها تكون حاجة payante، معناها خاطر للاسف توا bon اغلبية les incubateurs يعملوا bénévolement، gratuitement، mais pour accéder à un accompagnement de qualité، pour accéder à un support، un suivi de qualité، يلزم فما un minimum. ما ينجمش يكون gratuit، وهذا حسب التجربة اللي توا شفنا. احنا عندنا 5 سنين توا en tant qu'incubateur في Talent Hub. الحقيقة حسب التجربة راهو عملنا في الجهتين، بصفة عامة اللي يدفعوا ينجحوا اكثر، مش خاطر احنا ننجحوهم، احنا نوفروا نفس l'accompagnement لنفس les startuppeurs اللي يدفعوا ولا اللي bénévoles، mais اللي يدفع تحس un engagement من l'entrepreneur. انت ك startup تدق الباب على les investisseurs، investis انت في روحك. يعطيك الصحه. Investis ك startup في روحك، اثبت انك انت. انا نذكر فما une startup en 2017، من غير ما نذكر اسمها، وقتها نحكي وقال لي: يا وهب، راني عندي projet، je me suis adressé à des banques ou à des investisseurs كذا، ما اقتنع بيا حتى واحد، مشيت جملت فلوس وانفستيت انا في روحي pour le premier client، j'étais mon premier client. قال لي شريت، معناتها خدمت خدمه، من غير ما نذكر اسمه، mais le premier client هو شرى روحه واعطاها بلاش la solution لشكون باش يستنفع بها، mais هو خلصها خاطر فيها partie كبيرة matériel hard. اه OK، c'est l'entrepreneur. يمكن حكاية 25 مليون تكلفت له، فهمت؟ قال لي ومشيت و implantيتها في البلاصة الفلانيه. كي شافوا الناس الشيء هذاك ولاو يسالوا شكون هذه، شنو هذه، شنو تعمل، وبداو ال clients يجيو. Investi انت في روحك، un accompagnement، investi في un accompagnement indépendamment من label. ونحب نذكر اللي en général l'accompagnement يكون زاد ما c'est معناتها c'est symbolique، ما همش des honoraires كبار ياسر ولا، donc معناتها ينجم ما همش باش يكونوا عائق. انا الحقيقه هوني نحب نكون شوية صعيب مع ال startup. Investi حتى ولو برشا يا وليد، خلينا نقول مثال 5 ملايين، خلينا نعطيو chiffre مثال. برشا ياسر، برشا 5 ملايين. هي 5 ملايين برشا. يعطيك الصحة، نحكيو على مانيش نحكيو على accompagnement à la labellisation، نحكيو على accompagnement d'une startup. علاش؟ خاطر احنا اغلبية ال startups في تونس، الاغلبيه، وذاك هو ال tissu نتاعنا، لا محاله. الحاجة الباهيه انه c'est en train de changer، mais الاغلبية نتاع les startups ce sont des startups technologiques، معناتها c'est des jeunes qui maîtrisent la technologie، بيعرفوا يعملوا التكنولوجيا mais rien d'autre. لا يعرفوا business، لا يعرفوا accès au marché، لا يعرفوا internationalisation، لا يعرفوا scalabilité، يعرف كان ي développer. Donc هوني تعيط l'accompagnement. انت عندك القوة نتاع التكنولوجيا وتبارك الله عليك و intelligence artificielle وكل شيء. L'accompagnement الهدف نتاعو un c'est de raffiner l'idée، لازم تكون idée raffinée وفما ال market fit هذاك، معناتها يلزم تكون الفكرة en adéquation ولا projet en adéquation avec le marché، donc فما étude، فما processus لازمك تتبعه. Deux، l'accès au marché في حد ذاته عنده قواعده، هذاك علاش نحكيو على stratégie go to market وال product market fit وال time to market، الحكايات هذوما الكل اللي انت ك un jeune entrepreneur، ومش حتى startuppeur، un jeune entrepreneur بصفة عامه، c'est très normal que tu les maîtrises pas. عادي جدا، ماهيش حاجة مبتدعه، خاطرك انت jeune بطبيعتك، ما عندكش expérience، متخرج جديد، ماكش عامل expérience entrepreneuriale قبل. Donc ما فيها باس كان vous vous faites accompagner بشوية فلوس ولا برشا فلوس. هوني la qualité de l'accompagnement تفرق. وديما اسمع شنو فما في l'écosystème، اسمع شنو هو اللي الباهي وشنو هو الخايب، خاطر malheureusement فما de bons accompagnateurs وفما de mauvais الحقيقه. كيما في اي ميدان. اقولها وامضي. وامضي. فهمت. Bon، الانسان يسال قبل، يشوف. يلزمو يسال. يدخل يشوف شنو les réalisations. شفت علاش قلت لك اللي بديت بيهم الزوز: دق الباب واسمع الجواب، وعيش رقعة تلقى بقعة. خذوهم هذوما زوز ومشيوا بيهم. دق الباب. انت انا يجيوني مثال des startups، يقول لي سي وهب، انا هو l'incubateur اللي تنصحني به، انا هي structure اللي كذا. فما des startups جاوني معناتها شعره لا صار لهم arnaque. هذا يرد بالك منه، هذا ما تعملش هكا، اعمل هكا. ساعات فما accompagnement ما يستحقش جمعه، startup تبدا حاضره presque لل go to market نتاعها ولا تمشي لل international. يتعمل على 3 4 شهور ها؟ هذا الباهي 3 شهور. فما ال format long، فما 6 اشهر، فما 12 mois، فهمت، باش يخرج licorne. هي فما الفقرة الأخيرة ذي باش فقرة جديدة. خوفني كي قلت الفقرة الأخيرة. شفتها كيفاش؟ ايه شفت. دخلة déjà تخوف. أما قبل الفقرة الأخيرة. فما القبلة الأخيرة. فما الكلمة الشهيرة scalabilité. ما هو تفسيرك سي؟ C'est scalabilité. صحيت، ال fameuse هذه. والله سهلة ياسر، ما نصعبوهاش برشا، سهلة على الاخر. La scalabilité هو tu génères، معناتها génération des revenus نتاعك يكون exponentiel و les coûts يا اما ماشيين ويطيحوا والا stables والا طالعين شوية برك. ايش معناه؟ معناتها انا اليوم، معناتها مثال، je vais développer une solution باهي، وباش ناخذوا ال cas تاع solution خاطر c'est le plus évident. عندي solution، la même solution elle peut être scalable et non scalable à la fois. نفسر لك. عندي solution مثال، معناتها تعمل، من غير ما نذكر الاسامي، نعرفش publicité ولا كذا. احنا tout est permis. Tout est permis. سويفر. سويفر. ناخذ ال cas تاع سويفر. تاع صديقنا. تاع صديقك سويفر. La même solution اذا كان ما جاتش en mode SaaS ماهيش scalable. علاش مش scalable؟ على خاطر انا باش نبيعها. الفلان وفلتان وعلان و je dois faire le même effort à chaque fois، نهز فاليستي وال PC نتاعي ونمشي ونعمل un effort commercial ونقنع و démonstration و présentation ومشي وجاي et cetera et cetera. Donc هذاك الكل à part le coût de développement، à part le coût de développement، باش نعمل coût كبير اخر نتاع commercialisation. اما كان عملتها en mode SaaS، نحطها en ligne وتجي انت تعمل un abonnement mensuel مع mensuel ولا annuel ولا كذا، وهيك هي تبيع روحها بروحها. Donc هوني انا j'ai fait juste le coût de développement وشويه coût de maintenance و de mise à jour و cloud et cetera، infrastructure et cetera، وشويه communication digitale، اما l'application موجوده en ligne وتبيع روحها بروحها. Donc c'est la même solution، واحده non scalable خاطر على قد المدخول على قد الجهد. كيما نبيع مثلا خدمه تجاره، نبيع كيما في نبيع des articles. انا فما article ما نعرف شنو هالميكرو هذا، الميكرو هذايا. ال marge نتاعو 70%. الميكرو هذا يتكلف ما نعرفش انا 500 دينار، je dis n'importe quoi، d'accord؟ لا، باهي هذا مك النوع الاخر. مليون و500، سيف سيف يهون على ال matériel، فهمت؟ مليون و500، d'accord؟ انا اليوم المعمل نتاعي خرج في 1000 قطعه، 1000 قطعه هكا. باش نخرج انا 1000 قطعه يلزمني 50 خدام، يلزمني 10 كماين، يلزمني 200 آلة appareil باش نخدم. غدوة نحب نصنع 5000 قطعة ونكتسح ال marché، automatiquement ال coût نتاع les salariés باش يطلع، معناتها باش ندخل اكثر خدامه، باش ندخل اكثر infrastructure، ال matière، اكثر matière. Donc ينجم يكون انا جاتني startup متغشه، قالت لي انا projet نتاعي rentable، قلت لي non scalable. اي il peut être rentable، اما scalabilité هي ال rentabilité exponentielle. ما هي ما عندهاش نفس. Voilà، les coûts يبقاو presque هما بيدهم، يطلعوا شويه، idéalement يهبطوا، والربح ديما يطلع الفوق، خاطر انت الربح نتاعك هو معناتها charges vs معناتها دخل، revenu. Revenu، charges vs revenu. اذا كان ال revenu، ال charge نتاعك باش يطلع ال revenu يلزم ال charge نتاعك هذيك تطلع، donc c'est non scalable. Tu es rentable mais ماكش scalable. تنجم تكون rentable، تنجم المعامل اليوم sont rentables. Mais ماهمش scalables. ماهمش scalables. المعمل généralement تلقاه يعمل في chiffre d'affaires الاف المليارات، mais concrètement ك bénéfice مش كبار، مش bénéfice كبير. Le temps اللي يخلص الخدامه، اللي يخلص l'essence، اللي يخلص المازوت، اللي يخلص les charges الكل، الضوء، l'électricité et cetera، في الاخر تلقى bénéfice صغير مش bénéfice كبير. Donc هذاك c'est non scalable. معناتها la scalabilité ديما علاش تو par exemple les startups اللي يخدموا في l'économie circulaire par exemple ولا l'économie sociale solidaire ولا اللي نحكيو عليهم هذوما. La scalabilité نتاعهم. Scalabilité محطوطه على المحك، خاطر انت مثال في l'économie circulaire، انت منين تجيب le produit؟ تجيبه من الشارع، من les déchets. من اصعب les gestions هي gestion des déchets، من اصعب les gestions، ça prend énormément de ressources. لل tri، لل collecte. ال collecte، عندك اولا ال collecte، ثانيا ال tri، ثالثا ال raffinement وك traitement et cetera، ورابعا ال commercialisation. هذوما الاربعه في كل étape فما des coûts exorbitants، فما des charges كبار. Donc هوني نصيحه لل startups، OK، خمم impactful، معناتها خمم en tant que impact، انت impact social، solidaire، environnemental، معاك 1000%، خمم في l'impact، OK، mais راهو باش انت بيدك تقعد و tu pérennes، معناتها تكون فما sustainability، فما استمراريه نتاع startup نتاعك، يلزمك تكون bénéficiaire، يلزمك tu génères de l'argent. Donc اول حاجه خمم على ال viabilité financière نتاعك، وما فيها باس كان يكون عندك un impact، بالعكس، c'est ce qu'on veut. يعطيك الصحة، ما نتصورش فما تفسير اسهل من هذا لل scalabilité. Tout a été dit. Voilà. الفقره الاخيره اللي هي جديده في ايوا، باش تبداو بيا انا، باش تجربوا فيا. وخاطر الفرصه سنحت، معناتها باش نسميها فقره فرغ قلبك. اه، ça tourne. علاش وهب؟ على خاطر معناتها بحكم معناتها توك الاحتكاك في l'écosystème، وبحكم زاد ثم في وسط l'écosystème نلاحظوا فما une stagnation، voire نجموا نسموها une déclinaison، قاعد بدا يرخ شويه. شنو هي le constat اللي عندك على السنين اللي تعدات تو في l'écosystème، وكيفاش تنجم تفسر اللي صاير توا؟ وخاصة والاهم بالنسبة لي انا، معناتها شنو هي الاقتراحات نتاعك ولا les pistes اللي نجموا نخدموا عليهم الناس الكل مع بعضنا باش نجموش نحسنوا ولا ننقذوا l'écosystème هذا؟ باهي ياسر، عندنا ساعة tournage. عندنا، نجم حلقة اخرى. هذه زي حلقة اخرى. باهي، شو اول حاجه، le premier constat اللي قلقني برشا، هما انا عطيتهم اسم les grant hunters. grant hunters، فما نوعية تاع des startups اللي ما همش des startups الحقيقه، mais الهدف نتاعو من programme ل programme، من fonds ل fonds، من subvention من prime ل prime، subvention prime، من compétition ل compétition. عنده pitch، il maîtrise à la perfection ال pitch، عنده costume cravate زاد، يبدا هكا ويشارك في les compétitions. شو c'est un business، قاعد يدخل في الفلوس، هاو 5 ملايين من هوني، هاو 3 ملايين، هاو هاكاطون، هاو كذا، mais قاعد يضر في روحه en premier lieu، يضر في ال projet نتاعو، خاطر tant que tu n'es pas sur le marché، tu n'existes pas. هال les compétitions وهال les trophées وهالكذا باهيين، OK، انا ما نعطيش اسامي، mais فما des startups مشهورين في تونس الكل وما مش قاعدين يجينيريو في chiffre d'affaires، و les trophées الكل خذاو. وصعيب كان باش يجينيريو. وصعيب كان باش يجينيريو tant que tu es dans les compétitions. يبداو، شو هو، فما الخوف من ال marché وفما زاده شوية خبث. فما des startups يقول لك انا je suis à l'aise في les compétitions هذوما، في les programmes هذوما، ندبر 5000، 10000، 30000 et cetera، اخر العام تلقى عندي 100000، ça va، généré 100000 دينار من les programmes. mais ما تنجمش تواصل بها برشا سنين. ما عندك وين توصل بها، ما عندك وين توصل بها. تعمل عام، اثنين، ثلاثه، ça y est، déjà l'écosystème يقلق منك، العباد اللي كانت تعيط لك ما عادش تعيط لك، donc باش تلقى روحك ما عندك شيء، وتلقى غيرك اللي عنده la même idée مشى لل marché وتوا قاعد يخدم على روحه. donc هذه مشكلة كبيرة قاعدة صايرة في l'écosystème، ونحاولوا انتوما ك incubateur ولا ك écosystème نحاولوا ما نشجعوش الحكاية هذه. ديما il faut pousser ال startup انه يمشي لل marché، خذ ال validation de marché نتاعك، خذها. هذايا ال constat الاول. ال constat الثاني اللي هو توا الحمد لله قاعد يتحسن. ال constat الثاني اللي قلته قبيله، اغلبية les startups اللي قاعدين يصبوا sont des startups issues de la technologie، c'est des jeunes، des ingénieurs informatiques qui maîtrisent la technologie، qui maîtrisent l'intelligence artificielle، ما عندهمش connaissance كبيرة على ال marché، donc il crée une solution ويبقى يلوج لها في مشكله. توا بدينا نشوفوا العكس، بدينا نشوفوا عباد ما عندهم حتى علاقة بالتكنولوجيا، mais عندهم افكار issues من مشاكل concrètes. وعندهم l'analyse نتاع المشكل. réalité du marché، ils ont bien analysé le problème justement وجايبين des solutions. المشكلة هوني، الحاجة الباهيه انه le problème il est pertinent، فما pertinence وفما solidité نتاع ال problème، donc الوقت كي ت proposer solution هي بيدا باش تكون pertinente وال market fit باش يكون très rapide. هاو المشكلة وين؟ المشكلة انهم ما يلقاوش شكون يخدم لهم prototype technologique، ما يلقاوش شكون. donc je pense، à mon avis، المرحلة القادمه، je pense qu'il faut orienter les financements vers le prototypage. À travers les startup studios ولا؟ Justement، يعطيك الصحة في الكلمة. À travers entre autres les startup studios. Le prototypage، alors كي نحكيو مانيش نحكيو prototypage d'une solution. Prototypage de l'idée في حد ذاتها. فهمت؟ اللي فيها ال prototypage de la solution. فما partie. Donc هوني le constat اللي قاعد نشوف فيه انه يجيوني برشا des startups فاهمين المشاكل، فاهمين المشكلة. ما همش من التكنولوجيا، فاهمين معناتها la réalité du marché، mais يقول لك يا اما ما عنديش un CTO باش يخدم لي solution، والا يقول لك sous-traitيت عند فلان وفلتان و ça n'a pas abouti وفصع لي بالفلوس وما تفاهمناش واعطيني pourcentage واعطيني كذا، ولا يتعامل مع freelanceur وبرا لوج عليه توا ال freelanceur. هو الكود نتاعو. هو والكود، يعطيك الصحة، وال nom de domaine، فهمت؟ Donc هذايا انا à mon sens المستقبل بالنسبة les incubateurs ولا les startup studios. انا que je معناتها ماذا بيا نشوفوا اكثر des startup studios في تونس. فما beaucoup d'initiatives، presque الناس الكل ils font la même chose. Donc هوني ماذا بيهم les incubateurs ils s'orientent اكثر vers les business models. التكنولوجيا موجوده، متهنين عليها، ما عندناش مشكلة مع التكنولوجيا. L'intelligence artificielle elle fait son travail، les informaticiens كيف كيف. Les business models هما اللي توا معناتها كان تحب t'innover، innover في les business models. هذه هي الحاجة الثالثه. شنو اخر؟ هذوما هما les points essentiels. بالحقيقة les investisseurs قاعدين يخدموا في خدمة باهيه، معناتها قاعدين اقل حاجة au moins قاعدين ils essaient de comprendre، وهذه حاجة باهيه. راهو كي يبداو les investisseurs يحاولوا يفهموا، c'est déjà un bon point. Le meilleur conseil que je donne les startups، les entrepreneurs بصفة عامة، اعمل الخطوة الأولى. راهي الفكرة مش هي الخطوة الأولى، الفكرة هي الخطوة صفر. الخطوة الأولى هي le marché. اهبط لل marché حتى ب solution مشدودة بالتل، وبشوية بشوية حسن. يعطيك الصحة، خاصة في الفقرة الأخرى اللي عجبني معناتها نشكرك عليه بالكدا وهب، هو عندنا ثقافة شوية هكا نتاع critique لل critique. احنا في الفقرة هذه on a profité، le constat نعرفوه الناس كل، زايد الملام فوق القيمة، donc elle était axée اكثر على les solutions والاقتراحات. معناتها يعطيك الصحة، نشكرك على الاقتراحات هذه. ان شاء الله نحاولوا الناس كل واحد من جهته باش نخدموا عليها. يعطيكم الصحة انتم زاد اللي تبعتونا. نستناو كالعادة باش تشاركونا معناتها مقترحاتكم والتساؤلات نتاعكم معناتها في الحلقة هذه ولا حتى في عالم ريادة الأعمال، وإن شاء الله نتلقاو في حلقة جديدة وإلى اللقاء. وشكرا للزملاء في الحافلة. الحافلة. شكرا شكرا.